وشادم اضنا يا زينة. اصبر هذاني هذه غدوه ان شاء الله راكم تلقاوها في ال parc عندنا اليوم. هذه 207 75 مليون برك. 207 essence 75 مليون برك. مش عارف لا راها الضوء زين ولا تبان زينة ولا هذه هي خريده، هي راه خريده راهي درناها في الطابلو. الله يبارك. اصبر شوف نسكروا البيبان وتشوفوا بعد الدم هكذا نصوروها. شوف هنا كيف راها تبان خريده تاع 207 75 مليون برك. 2009 essence. ال peinture فيها ال carrosserie ما فيهاش peinture ثاني، رانا قلنا ماهيش كروسه. والسومه تاع عواد سوق، تاع واحد عواد سوق 75 مليون برك. سكر الباب ذاك الله يرضى عليك. شوف سكر فيها شوية peinture على بر بصح يا ودي الضرب بانت لي الله اعلم لاباس. صورهم لي خاصها حبه تاع jolifer ماهيش جديدة. نظيفة على بالكم شحال تسوى، راه من 100 ولهيه. والخريدات هذو راكم على بالكم. الطابلو ها راه لسه ما تكثرلوش ال produit للاخر برك. l'afficheur لا l'afficheur ايه راه ال poste باهي ما يتوساش. الله يحفظك حبيبي. هذه ضنايا زين الدمى. واش تقول لهم؟ واش تقول لهم الناس اللي راهم يشوفوا فيك يتفرجوا فيك؟ قول لهم روحوا اشتروا خريده. قول لهم وهضرت. هذه هي راني صورت فيه. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه ان شاء الله غدوه راها في ال parc عاد. والسلام عليكم.